السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم اليوم في درس جديد اللي هو الفيكتور اي ترانسلاسيون، يعني المتجهة والإزاحة. قبل أن نبدأ في الشرح ديالنا غادي واحد التوضيح بسيط، أنني في هذا الفيديو هذا غادي أشرح عرب فرنسي، يعني بيلين باللغة العربية واللغة الفرنسية. يعني نحاول أنني لأن هذا الفيديو هذا غادي يشوفوه الناس اللي عندهم خيار عربي والناس اللي عندهم خيار فرنسي. سي بون. Donc on commence. Notre leçon aujourd'hui c'est vecteur et translation, يعني المتجهة والإزاحة. Donc غادي نبداو يعني à partir de ce titre. Ce leçon est divisé par deux parties. Première partie c'est vecteur, deuxième partie c'est translation, يعني المتجهة والإزاحة, vecteur et translation. Donc في الفيديو الأول أننا غادي نشرحوا فيه لي فيكتور المتجهات, وفي الفيديو الثاني غيكون فيه translation إزاحة. سي بون. Donc on commence. Ça veut dire quoi un vecteur? vecteur هي avant قبل من هادشي إلا نوقيت لكم هاد اكسبرسيون اش كيعني. بون سي بون. اوتوماتيكمون تقولي أستاذ هذا راه سيتاني دغوات مستقيم. سي بون. هادي سيغما, يعني عند دغوات ما عندوش نهاية. قطعة دونك راه عندها بداية ونهاية. هذا دومي دغوات, يعني من هنا ومشى. وهادي تقولي هي مسافة, سي ان ديستونس, مسافة أو ديستونس. سي بون. دونك باش تقولي شنو العلاقة ما بين هاد لي اكسبرسيون اللي درتينا والدرس ديالنا اليوم. كذلك أن المتجهات هي كنمثلوها باش بان فلاش. فلاش بحال هكا. سي بون. الفلاش شنو عنده واحد لوريجين, يعني الأصل أوريجين, عنده واحد الطرف كوطي أولا إكستريميتي. سي بون. دونك وكنوطيوها ب أبي. دونك أبي فوق منها ان فلاش. سي بون. باغ اكزومبل إلا كان عندنا هاد الفلاش هذا الطول ديالو 2 سنتيمتر, منكتبوش أبي إيكال 2 سنتيمتر, نو با جوست, نكتبو أبي إيكال 2 سنتيمتر. هادي متفق معاك. مي نقدرو نكتبوها, تقدر تكتب بحال هكا إيكال 2 سنتيمتر. هاد الكتابة تا هي صحيحة. سي بون. الكتابة صحيحة والكتابة صحيحة. باش كنعبرو هنا على الفالور. دونك هاد المتجهة عندها دي كونديسيون, أو عندها واحد الخصوصية, دي بروبريتي. عندها الأول شنو هو؟ عندها واحد الفالور هو هذا. بون. سي بون. دوزيام شوز عندها واحد ديريكسيون. فوالا هاد لي ديريكسيون هذا هو المستقيم هذا أبي, هو يعني هو اللي كيهزها, هو اللي كيبورتي هاد الفيكتور. صافي كتسمى ديريكسيون. يعني هنايا كيتسمى باللغة العربية المنظم. هنا اتجاه. سي بون. وهنا عندنا واحد حاجة أخرى كنقولو دوبوي أ فيغ بي, يعني من أ إلى بي. يعني باش كنديرو فلاش كنديرو بحال أ بي, كنديرو دوبوي أ فيغ اتجاه بي, يعني هذا هو لو سونس, المنحى. سي بون. هاد التخوا بروبريتي ديال الفيكتور خاصكم تكونوا عارفين. يعني عندنا الفالور هو المنظم, الديريكسيون هو الاتجاه, ولو سونس هو المنحى. تقولي أستاذ شنو الفرق ما بين الاتجاه والمنحى؟ يعني في لا لونغ راه كنستخدموا لا ديريكسيون في لو سونس, كنستخدموا لا سونس في لا ديريكسيون. ولكن هنا في المات, يعني في الرياضيات, كنقولوا حنا يعني الاتجاه هو هاد المستقيم هذا. شوف يعني اللي ما محدودش. يعني باغ اكزومبل هاد نمشيو مزيان, هاد هي الفلاش, هي الفيكتور. عندنا واحد المستقيم. شوف هاد المستقيم هو اللي كيبورتي الفيكتور. دونك هذا هو الاتجاه. دونك لو سونس هو دوبوي أ فيغ بي, يعني في اتجاه. دونك إلا درنا العكس, يعني في هاد لو سونس هذا, يعني درنا لو كونترير,
غتسمى هنا يعني دو بوي بي فيغ ا سي بون. دونك هذا هو المنحى وهذا هو يعني المنحى دو بوي كوا دو بوي ا فيغ بي ولا دو بوي بي فيغ ا انطلاقا من ا الى بي. يعني نقدر نكتبو مستجيب بحال ا بي او نكتبو بي ا سي بون. يعني دو بوي بي فيغ ا هذا هو المنحى لو سونس والاتجاه هو نفس هذا سي بون. مثلا حنا صلحنا لي فيكتور دابا غنشوفو ونتا كنقولو ان دو فيكتور سون ايغو دو فيكتور سون ايغو سي بون. ونتا كنقولو ان واحد دو فيكتور سون ايغو. دونك توجور كنركزو على عندنا الفالور سي بون. دوزيام شوز شنو قلنا هو ديريكسيون. troisième chose c'est le sens c'est bon sens. donc الا كانوا عندنا هاد ثلاث شروط كيتحققوا في دو فيكتور دونك هما سون ايغو. باغ اكزومبل كيكون عندنا ناخذ دي كا باغ اكزومبل عندنا هاد فيكتور كوم سا عندنا واحد فيكتور اخرى كوم سا سي بون. دونك هادي نسميوها ا بي وهادي نسميوها سي دي. دونك عندهم le même valeur يعني 2 cm par exemple 2 cm عندهم la même direction يعني عندهم نفس البورطة وعندهم نفس le sens c'est D c'est donc automatiquement AB égale CD c'est bon. هادو كانوا متساويين في الكال الاخرى كيفاش هادو متساويين. par exemple عندنا هاد فيكتور كوم سا autre فيكتور كوم سا واخا يكون عندهم la même valeur يعني 2 cm 2 cm نسميوهم عاوتاني CD اف باغ اكزومبل. عندهم هنايا 2 سنتيمتر ولكن ما عندهمش لا ميم اش ها عندنا لا ميم سونس دو بوي سي فيغ دي دو بوي او فيغ اف يعني لا ميم سونس مي ما عندهمش لا ميم ديريكسيون. دونك هادو نون ايغال يعني سي دي ايغال با او اف سي بون. وكاين بزاف ديال كا. المهم حنا باش نعرفوا بان دو فيكتور سون ايغال هما اللي كيكون عندهم هاد الشروط كيتحققوا فيهم يعني يكون عندهم لا ميم فالور ميم ديريكسيون ميم سونس سي بون. دونك سي بون. دونك عاوتاني عندنا الفيكتور نول لي فيكتور نول والتجاهل العديمه. والتجاهل العديمه هي باغ اكزومبل حنا دابا عندنا هنايا ا بي دونك كنبقاو نجيو هادي هنا وهادي هنا وكتولي عندنا هنايا في نقطة وحدة يعني تكون ا هي ايكال زيرو باغ اكزومبل فهمتي كتكون هي نقطة وحدة سي بون. يعني بحال كنبقاو نقلصو في ديك المتجهة حتى كنجيبوها في نقطة وحدة يعني كنبقاو غيدويو كتولي في ان سول بوان دونك هي ايكال زيرو. هادي هي فيكتور نول. ملي كيكونوا عندنا دو فيكتور سون ايغو par exemple نكون عندنا A B égale à CD par exemple حنا كنقولوا بانهم عندهم لو ميم سونس ياك لو ميم فالور. ناخذ انا بالنسبه حيت ما عنديش لي زوتي ديال المات دونك غنحاول انني نرسم بالمسطره. نرسم هاد الفيكتور عندها تقريبا 2 سنتيمتر وغادي نمشي ونرسم واحد الفيكتور اخرى فيها 2 سنتيمتر سي بون. غادي نسميوها ا بي وغادي نسميوها سي دي. تلاحظوا بان عندهم لي ميم فالور لو ميم ديريكسيون لو ميم سونس سي بون. ملي كيكون عندهم لي ميم ديريكسيون لو ميم سونس كنلاحظوا بانهم راهم باراليل يعني اوتوماتيكمون كيكون عندنا دو فيكتور سون ايغو دونك راه هاد لي فيكتور لي دو فيكتور سون باراليل يعني كيكونوا متوازيين. ملي كيكونوا متوازيين الا ربطنا هاد غتحقق لينا اش باراليلو سي بون. عطينا باراليلو متوازي الاضلاع. دونك عقلوا على هادي مزيان. دونك اوتوماتيكمون ملي كتكون عندنا
deux vecteurs sont égaux, AP égale à CD, donc à forcément, que le quadrilatère ABCD راه شنو parallélogramme متوازي الأضلاع. عقلوا عليها مزيان هذه لأننا تحتاجوا بزاف لي زيكزارسيس سولو المعلم ندورو عليها بالغول نحتاجوا بزاف لي زيكزارسيس سي بون. ملي كتكون عندنا جو فيكتور سون ايغو ا بي ايغال سي دي دونك ا بي ايغال سي دي دونك اوتوماتيكمون غتعطينا لو كوادريلاتير ا بي سي دي سون سي باراليلوغرام سي بون باراليلوغرام سي بون. دونك ملي كيكون عندنا دو فيكتور سون ايغو توجور غيكونوا باراليل مي ا كونديسيون كوا ها انت واحد الكونديسيون هنا كتكون عندنا لي 4 بوين ا بي سي دي نون كوا انيمي ما كيكونوش مستقيمين نقط غير مستقيمين نون انيمي. دونك بيان سور حنا كنهضروا على واحد المستوى هنا دونك بارلو في هاد لي بوين هادو ا بي سي دي دي بلون يعني في واحد المستوى يعني كيكونوا كيما خاصهم يكونوا نون اليني حيت كانوا اليني غيكونوا في اتجاه واحد دونك راه كوم سا غتكون عندنا ا بي وهنا تكون عندنا سي دي يعني ما عطاوناش متوازي الأضلاع سي بون. دونك بروميير يعني القاعده الاولى البروميير ريغل دون سو لوسون دون لي فيكتور هو ملي كيكون عندنا دو فيكتور سون ايغو دونك وهذوك 4 بوين نون اليني دونك غتكون نون اليني دونك تكون عندنا غيعطيونا اوتوماتيكمون متوازي الأضلاع باراليلوغرام سي بون. دونك شفنا لي بروبريتي ديال دو فيكتور سون ايغو سي بون. نشوفوا عاوتاني هنايا كما كنشوفوا يعني كما كنعرفوا كنقولوا دومي دغوات دومي سيغمون حتى هنا عندنا دومي فيكتور نشوفوا كيفاش نخدموا دومي فيكتور سي بون. ناخذوا ان فيكتور ناخذوا واحد الفيكتور تكون فيها 3 سنتيمتر سي بون. ناخذ الدومي ديالها هنا ونسميوها ا بي ونسميوها دي سي ياك. الدومي فيكتور يعني غيكون عندنا هاد البارتي ايكال البارتي سو ايغو ياك هادي المنتصف بحال منتصف مستقيم منتصف قطعه. دونك حنا هنا عندنا منتصف متجهه يعني كيكون عندنا هاد البارتي كتساوي هاد البارتي يعني اوتوماتيكمون نقدروا نديرو ا سي ياك يعني هاد المتجهه هادي تساوي هاد المتجهه سي بون ايكالا سي بي. من هنا دو بوي سي فيغ ا دو بوي ا فيغ سي سي بون يعني ا سي ايكالا سي بي هادي هي كاينه. دونك شوف مزيان ملي كتكون عندنا هاد دو ان بوين كومان كتكون عندنا واحد يعني دو فيكتور وعندنا فيهم واحد ان بوين كومان دونك اوتوماتيكمون كنقولوا ان سي ميليو de AB automatiquement ça milieu de AB يعني le point C c'est le milieu de AB يعني لا محتاج اني نرسم عطاوني غير دو فيكتور يكونوا ايغو عندهم واحد دو بوين كوني دو بوين كومان نقطة مشتركة بيناتهم دو بوين كومان ان سول بوين عفوا ان سول بوين كومان يعني عندهم لو ميم ميليو سي على الميليو دو ا بي سي بون سي بون. يمكن نقول شي استاذ اذا كان عاوتاني عندنا هذه دو بوي ا يعني بحال غنحيدو الفليش هذا دو بوي ا فير سي سي تري سامبل نديرو نفس المشكل عاوتاني ناخدو عندنا هذه ياك وعندنا هذه المتجهه الفيكتور هذه في الاتجاه هذا يعني عندهم كونترير يعني في السونس يعني في السونس نقولوا حنا السونس ايبوزي يعني دو فيكتور ايبوزي فهمتي غتولي عندنا ا سي ياك هذه دو بوي ا فير سي ايكالا موان بي سي
دونك هادو سو سون دو فيكتور اوبوزي يعني متجهتين متقابلتين. غادي نردها اوتوماتيكمون هي هذيك تساوي هذه اوتوماتيكمون غنرجعو لهاد النيشان لاننا نشونجي لي بلاص ديال لي بوين وغنبدل السين. دونك غتولي هي بلس سي بي وهي ا سي ايكالا سي بي. سي بون. دونك واخا الميليو ملي كيكون عندنا هادي تحتاجوها بزاف في التمارين. سي بون تعجبو بزاف لي زيكزارسيس ملي كيكون عندنا واحد دو فيكتور سون ايكو عندهم لا ميم يعني متساويين ولكن عندهم واحد النقطة هنايا مشتركة يعني هاد اوتوماتيكمون هاد سي اش سي ميليو دو ا بي يعني هذا ميليو دو ا بي. قلنا إلا كان عندهم سونس يعني اوبوزي يعني متقابلين في اتجاه متقابل يعني اوتوماتيكمون كنقول ا سي ايكالا موان بي سي كنشونجي سولمون لي بلاص ديال لي بوين كتولي عندي ا سي ايكالا سي بي. كنرجعو لهاد الشيء. دونك هادو هما البروبريتي ديال ميليو دومي فيكتور اولا ميليو دو فيكتور. سي بون. عقلوا لي قلنا في الاول ملي كيكون عندنا دو فيكتور ايكو كيعطيونا ان باراليلوغرام ا كونديسيون كو هادوك لي 4 بوين يكونوا نون اليني يعني يكونوا غير مستقيمين. شفنا عاوتاني دومي فيكتور يعني ملي كيكون عندنا واحد بوين كومان بيناتهم دونك تولي اوتوماتيكمون هذيك البوين هي الميليو ديال ديك الفيكتور. سي بون. الا قلنا شفنا لي دو فيكتور اوبوزي يعني يمكن نقول ا بي ايكال موان سي بي يعني نقدر نبدل غير لو بلاسمون ديال لي بوين تولي لا ميم شوز فهمتي. سي بون. دونك الا كان عاوتاني عندنا دو فيكتور ايكو باغ اكزومبل ا بي ايكال سي دي. شوف معايا مزيان قلنا بان هاد لي فيكتور هادو كوم سا اوتوماتيكمون يكون عندنا ان باراليلوغرام ياك غادي نرسمهم هكا نديرو في هادو سنتيمتر حيت انا ما عنديش لي زيوتي نتوما عندكم لي زيوتي باش ترسموا بانهم يكونوا باراليل كوم سا. انا جي با لي زيوتي دي ماتيماتيك لي جيومتريك دونك كوم سا نرسم 1 سنتيمتر كوم سا كوم سا. سي بون. دونك هادي ايكال هادي هي ا بي هادي هي سي دي. دونك قلنا هادو عطيونا ان باراليلوغرام كوم سا. سي بون. شوفوا معايا مزيان الا خديت هاد الفيكتور هادي بي سي وخديت هاد ا دي هنا يتلاقاو فواحد البوان او يكون عندنا هاد ايكال يعني يكون عندهم نفس الميليو. دونك اوتوماتيكمون ملي كتكون عندنا ا بي ايكال سي دي دونك يكون عندهم ناخذوا نوتر بوان او عطاونا اش عطينا او. دونك اوتوماتيكمون اش عطينا هادي بان او هي الميليو de quoi de PC O CD يعني تقدر تكون غير كنبدلو غير لو سونس تقدر تكون بي سي اولا سي بي اوتوماتيكمون عشان او هي الميليو ديالاش دو ا دي فيكتور ا دي او فيكتور دي ا. سي بون. يعني اوتوماتيكمون كيكون عندنا دو فيكتور سون ايكو كتكون عندنا ان اوتر بوان كتكون هي او ميليو نسميو كما بغيتو نسميو كما بغيتو او بي سي هي نصف يعني كتكون او هو نصف متجهه بي سي او سي بي يعني كتجي في المنتصف. هنا او عاوتاني نصف متجهه ا دي او دي ا. سي بون. يعني هي كتاخذ غير هذا ا دي هنا ا هنا دي. سي بون. وكتاخذ عاوتاني بي هنا سي هي بي سي ا دي ولا كتبدل ليهم لو سونس. سي با غا تولي دو بوي سي فير بي اولا دو بوي بي فير سي ولا دو بوي ا فير دي ولا دو بوي دي فير ا. سي بون. يعني
هنا هما فاش كانوا يعني هنا كيكونوا نون اليني، يعني هاد لي 4 بوين نون اليني او لي 5 بوين، يعني لي 5 بوين ا بي سي دي او، يعني دي بوين سون دي بوين دي بلون، يعني كيكون عندنا في دي بلون المستوى سي بون نون اليني، يعني كيكونوا نون اليني ولا هنا كانوا نون اليني كتحقق لنا هاد الكونديسيون هادي. غنشوفوا ملي كيكونوا اليني باغ اكزومبل ناخذ هاد دو فيكتور كما قلنا عندهم 2 سنتيمتر، يعني من هنا 2 سنتيمتر ندير واحد من هنا، ناخذ عشان نفس الفيكتور عندها 2 سنتيمتر سي بون. هادي كنسميوها ا بي وهادي سي دي سي بون. كتكون عندنا واحد البوان هنا نسميوها او، يعني واخا يكونوا حتى اليني يكونوا في اتجاه سي بون. الا كنا في اتجاه شوفوا معايا مزيان، شوفوا معايا مزيان، غتولي عندنا او هي الميليو ديال ديال بي سي، هاي جات هنا شتا هاي الميليو ديال بي سي، او هي الميليو ديال ا دي. الا مشينا من هنا شتو هاي جات الميليو ديال ا دي سي بون. يعني سوا اليني سوا نون اليني سوا اليني، دونك توجور كتحقق لنا هاد البروبريتي، هاد الكونديسيون هادي اللي توجور يعني توجور كتحقق لنا هاد الشرط هذا. يعني اذا كانت عندنا ا بي ايكال سي دي، يعني عندنا نفس المتجهتين المتقايستين كيعطيونا اوتوماتيكمون قلنا يعني في التطالع كما قلت دابا كيعطيونا متوازي الاضلاع. هاد متوازي الاضلاع اوتوماتيكمون يعني القطران ديالو كتلاقاو في المنتصف، راه هما هادو يعني حاجه باينه، يعني او غتولي منتصف بي سي او منتصف سي بي او منتصف ا دي ومنتصف دي ا، يعني تقدر تكون دي ا ولا ا دي تقدر تكون بي سي ولا سي بي. هنا كيكونوا فاش كيكونوا غير مستقيمين، كانوا عندنا مستقيمين تحقق لنا في الشرط، يعني اوتوماتيكمون انا لا ما نبقى يعني نرسم ونشوف هاد يعني غير حنا كنديرو جيستيفيكاسيون، يعني كنرسمو لي فيكتور وكذا وهادي باش نبينو لكم يعني من نجيو هادشي. يعني اوتوماتيكمون كانت عندي باغ اكزومبل او اف ايكالا سي دي، اوتوماتيكمون ناخدو واحد البوان ا الميليو ديالاش، يعني ميليو ديالاش غناخدو قلنا هادي مع هادي، يعني او دي او قلبها دي او و ا هي الميليو يعني ديالاش اف سي او سي اف سي بون. يعني بلا ما نحتاج نرسم هذوك المتجهات ونرسم متوازي الاضلاع وكذا وهادي، اوتوماتيكمون كنشوف يكون عندنا هادو كناخذ منهم هادي اوتوماتيكمون سي بون. هادي المهم هادشي كامل. شنو باقي اخر؟ قلنا انهم كيكونوا متساويين، دونك هادو هادشي اللي كاين دابا. بقات لينا كيفاش ديروا لا سوم ديال دو فيكتور، ديال لاديسيون ديال دو فيكتور ولا سوستراكسيون سي بون ديال دو فيكتور سي بون. كيفاش كنديروا لا سوم؟ باغ اكزومبل عندي واحد الفيكتور عندي اربعة ثلاثة نسميو هاد الفيكتور ا بي وهادي نسميوها ا سي سي بون. بغيت نعرف ان ا بي بليس ا سي شحال كتساوي. غتقول لي استاذ هادي مثلا 2 سنتيمتر هادي 3 سنتيمتر، نقول لي نجمعهم 2 سنتيمتر بليس 3 سنتيمتر 5 سنتيمتر اي اولدي هاي 5 سنتيمتر، ولكن فاش من لوسونس غنديرو؟ واش غنديرو في هاد لوسونس هذا ولا هاد لوسونس ولا هاد؟ يعني هنا توجور غنرجعو للباراليلوغرام، يعني انا نكمل رسم ديال متوازي الاضلاع. يعني نتوما عندكم لي زوتي غدير هادي ديال الازاحه هنا، نتوما عندكم لي زوتي باش انكم ترسموا باغ كومبا باش ترسموا التوازي باراليل كوم سا.
هذه غتجيب عاوتاني هنا ياك سي بون. انا كملت ان باراليلوغرام. من نكمل الباراليلوغرام اوتوماتيكمون غتكون هاد لاصون ديال المتجهات راه هو هاد المتجه سي بون. وهاد البوا هادي غنسميوها دي. دونك هذا كتساوي ايكالا ا دي سي بون. يعني لاصون ديال دو فيكتور هو هذا. وتقولي استاذ عاوتاني وحنا قرينا هادي ولكن ما قريناش ما كانوش عندهم، يعني هنا كنقولوا عندهم لو ميم، يعني البوان كوما بينات هاد دو فيكتور راه هو البوان كوما بيناتهم راه هي انهم عندهم لا ميم لوريجين، يعني نفس الاصل. تقولي استاذ عاوتاني ولا ما كانش عندنا نفس الاصل. نشوفوا ما كانش عندنا نفس الاصل سي بون. شوفوا ما كانش عندنا نفس الاصل. باغ اكزومبل انا عندي هادي هنا ان فيكتور كوم سا، ياك عندي واحد الفيكتور اخرى كوم سا. عاوتاني الفيكتور ما نقدرش نبقاو نسميوها ا بي، نقدر نسميوها اي ولا في، يعني غتكون غادا من غير لاتر وحده ا اي ولا في ولا جي. باغ اكزومبل نسميوها دي اي. هي ممكن راه بو اتر، ماشي ضروري نسمي يعني يكون عندهم دو بوان سي بون. ماشي ضروري يكون عندهم دو بوان، يعني راه غتكون عندهم هذه سي بون. دونك كيفاش غنديرو استاذ هنا؟ ساهله، غنشد هذه غندير واحد ترانسلاسيون نجيبها لهنا سي بون. غنشد هذه ونجيبها لهنا، يعني باش غنجيبها لهنا خاص تكون هذه تكون متوازيه مع هذه سي بون، يكونوا متوازيين سي بون. نشد هذه بحال غنجيبها ندير لها واحد ترانسلاسيون هنا شفتوها، وغيبقى نفس الفالور. يعني كانت هنا 2 سنتيمتر باغ اكزومبل غتبقى هنا 2 سنتيمتر. دونك ملي وصلت هنا مابقاش نحتاج انا لهادي، واضح؟ راه بحال هزيتها من هنا وحطيتها هنا صافي. ملي حطيت هنا تبقى ليا ندير الرسم عاوتاني ان باراليلوغرام كوم سا. يعني نتوما عندكم لي زيوتي، انا ما عنديش لي زيوتي ديال هنا ديال حيت هادشي كاين غير في المدرسه في القسم عندنا تما. يعني غتحاولوا يعني نتوما ترسموها بحال هكا تقريبا سي بون. نجيبوها بحال هكا تقريبا سي بون ياك. وندير رسمه اخرى هكا يعني هكا، يعني بشكل متقطع وناخدو ان بوان نسميوها ساعات حسب لي دوني، حيت في ليكزارسيس كيعطيوكم لي دوني. انا كندير غير باش جوست انني نشرح لكم. دابا نتوما راكم كتبتوا في اللوسون كتبينوا الدرس، دونك انا غير كنعاود نشرح لكم سي بون. هنا نسميو هاد النقطه او ولا اف ولا المهم مكيهمناش. دونك تكون هاد الفيكتور هي لاصون ديال هاد سي بون. سي واخا ناخدو اوترو كا. هنا كنديرو ترانسلاسيون ديال المتجهات باش نرسمو هذا سي بون. ناخدو اوترو كا باغ اكزومبل عندنا هادي ا بي كوم سا. داك شفنا بانهم كيكون عندهم كوم سا، ولا كناخدو عاوتاني هاد ا بي بلاتي سي بون. ولكن هنا عندنا ا بي ياك، وهنا عندنا سي ا، يعني اتجاه، يعني هادي كتمشي من هنا وهادي كتمشي هنا. شنو غيكون لاصون ديال هاد؟ ياك ساهل، غنشدو هادي وغنحاولو نديرو هنا، غتجينا هنا ياك. ومن بعد غنرسمو، يعني غنديرو نحولو هنا ونرسمو هادي غدينا هادي، او نشدو هادي ياك نحولوها هنا. إلا حولنا هنا يعني نشدو هادي غنجيبوها هنا ياك، شتو غنديرو واحد ترانسلاسيون وغنجيبوها هنا باش يولي عندهم نفس اللوغيين ياك. ملي غيولي عندهم نفس اولا عفوا نشدو هادي نحولوها هنا، نجيبو هادي هنا حيت غيكون عندهم باش يولي عندهم نفس لوريجين ياك. الا حولت هادي هنا شتو نجيبوها هنا درت لها بحال هكا، حولتها هنا ياك
فهمتوا؟ دابا هادو عندهم لو سونس لي كونترير، يعني هذا فير ا وهذه يعني سي فير ا وهنا ا فير بي، يعني شديتها لي هبطتها هنا غيكون عندهم نفس لوريجين ياك. الا جبتها هنا الشاعر هي هذه، يعني غير نرسم متوازي لا راه غيعطينا هاد لاصوم ديالو اوتوماتيكمون ديريكتومون راه هي هذه سي بون، يعني لاصوم ديال هاد دو فيكتور راه هي هذه ديريكتومون سي بون، راه هي سي بي ديريكتومون، يعني بلا ما يعني كيكون عندهم هنا هاد لو سونس بحال وهذا في هاد لو سونس هكا مفهوم، ديريكتومون غتكون عندهم هنايا هاد لاصوم ديالهم هو هذا هو الفيكتور، يعني ا بي بليس نقول هنا سي ا بليس سي يعني بليس ا بي هي سي بي مفهوم، يعني سي ا بليس ا بي هي سي بي. هنا فين كتكمل كنوصلوا اننا كنوصلوا لغولاسيون دو شار، غولاسيون دو شار علاقه شار، علاقه شار كتقول لي بان الا كانت عندهم هاد النقطه هذه بحال هكا بحال كندير اوتوماتيكمون كنفاري عليها يعني كتولي هي سي بي، يعني غولاسيون دو شار راه هي هذه، يعني كيكون عندنا باغ اكزومبل عندنا واحد دو فيكتور بحال هكا، عندنا سي دي بليس دي ا اوتوماتيكمون غتعطينا يعني بحال غنشدو هادي يعني نباريوها غتعطينا هي سي ا، هذه غولاسيون دو شار، غولاسيون دو شار. كان واحد ليكزيرسيس كنعطاه واحد الاستاذ صاحبي للتلاميذ ديالو غادي نخدموه واضح، غادي نخدم معكم كنعطاه لهم في واحد كونترول، كنعرفو كنعطيه لهم واحد كونترول، غنحاول انني نرسم هاد لي فيكتور ونشوفكم واش يعني باش نزيد نشرح لكم مزيان باش تزيدو نجيستيفيو هاد غولاسيون دو شار. هذيك ا هاد لو بوين سي بي، هاد لو بوين سي سي، هاد لو بوين سي دو دي وهاد لو بوين سي او، هادو كلهم سو سون دي فيكتور كوم سا واضح، هادو كلهم سو سون دي فيكتور، وقال لك اوتوماتيكمون كالكولي هاد لاسوم ديال دي فيكتور، يعني ا بي بليس بي سي بليس سي دي بليس دي او سي بون. حنا غادي نمشيو بالطريقه اللي شفنا قبيله، يعني قلنا ان نحاولوا ان بلا ما نبقاو يعني نقولوا هاد ا بي هي نسميو هادي 1 فيكتور 1 هادي فيكتور 2 هادي فيكتور 3 وهادي فيكتور 4 سي بون. دونك هاد لاسوم ديال هاد الفيكتور ا بي بليس بي سي هي هادي ياك، دونك هادي هي 1 بليس 2 ياك، دونك 1 بليس 2 هذا هو لاسوم ديالهم بليس سي دي يعني بليس 3 هي هادي، يعني هي ا دي يعني هي 1 بليس 2 بليس 3 سي بون، و 1 بليس 2 بليس 3 بليس 4 هي هادي 1 بليس 2 بليس 3 بليس 4 سي بون. دونك يعني لاسوم ديال هاد لي فيكتور هادو اوتوماتيكمون هي ا او. هنا غادي نشوفو غولاسيون دو شار، غولاسيون دو شار هنا عندي عندي هنايا اللي مشات ياك ا بي غتولي ا سي تولي اوتوماتيكمون ايكال ا سي ياك بليس سي دي بليس دي او ياك سي افيك سي اوتوماتيكمون تولي ا دي بليس دي او اش تولي اوتوماتيكمون كتساوي هادي غتمشي مع هادي تولي هي ا ار سي بون. هذه الغولاسيون دو شار ديال لي فيكتور كوم سا نكونو سالينا يعني الشرح ديال لي فيكتور. تلاقاو في الفيديو الثاني مع الشرح ديال الترانسلاسيون سي بون.